نبداو بهاد الشطيحه هادي دابا اللي كاع الرجاويين كنظن كيديروها بالفرحه. الهدف الاول عن طريق يسري بوزوق في الدقيقة 3. فريق الرجاء البيضاوي كيدخل مركز في هذه المقابلة وكيستطيع يسجل الهدف الاول في الدقائق الاولى من المقابلة، والدفاع ديال فريق الجيش الملكي او اللاعبين ما دخلوش مركزين في الماتش. بالنسبة ل 25 دقيقة الاولى في الشوط الاول، فريق الرجاء البيضاوي كان مركز ومسيطر على المقابلة. في الدقيقة 27 غيتجي رده الفعل ديال الجيش الملكي من التمريره وهدف الامين زحزوح بالتعادل الفريق الجيش الملكي، وهنا كتبدا المقابلة عاوتاني من جديد، وفريق الجيش الملكي تيرجع في المقابلة وتتبدا المقابلة من جديد. كينتهي الشوط الاول ب1-1. في الشوط الثاني والشوط المدربين، فريق الرجاء البيضاوي كيقدر يتفوق على فريق الجيش الملكي لانه عنده زيمباور بطبيعة الحال مدرب داهية، وتفوق على.